الجزائر ما تتحقرش. هذو المرأة تشوف فيها تمثل المرأة الجزائرية، تمثل المجاهدة والشهيدة. هذه المرأة انت باش محرز تهانيني قدام الشعب العالمي والافريقي والعربي، لا، هضروا عليا السعوديه، هضرت عليا كل العالم، هضرت على هذه الام الجزائريه. رياض محرز في عمري 63 سنه، باللي دخلت انت تلعب مع الفريق الوطني وانا معك. اليوم اعطيني برك اللقطة اللي درتها، علاه درتها؟ علاه برك؟ لا لا لا. والحمد لله، الحمد لله، عندنا رجال في العدالة وفي العدل وفي بوجمعه. علاش كل السلطات الحاكمين العداله، ندير التحية والتقدير لكم. ام عندها شهادة تقديرية من القصر الشريف، قدمتها لي وهي فلسطين. كاينه جميلة بوحيرد ربي يطول عمرها، وكاينه خالتي مريم. لما يكون المنتخب الفلسطيني في ارض الزعماء والرجال، رئيس عبد المجيد تبون يحمل الام اللي جابتك والاب اللي كبرك باش تدخل في هذه القضية تاع رياض محرز اللي هنا هذه المراة الجزائرية قدام الشعب العالمي والافريقي الكل. هناني وعدك، بغيت نعطيه ورده، كبرت به، هو ثاني كبر بيا. انا نعرف كره القدم خير، يقول لك راني حاكم الكره الجزائرية. شوف يا وزير، وهو وليد صادي، هذا امك تعرفها. هذه كنت مع سعدان وانا نتبع، وقبل 50 سنة وانا نتبع في هذا الفريق الوطني. اليوم باش يهنيني هذا رياض محرز، وانتم يا الصحافة اللي تروحوا ديروا هذا، تنشروا هذا الفيديو. لا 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 لا. والحمد لله، محكمة باب الزوار، commissaire تاع la PJ، كل امن الوطني وعلى راسهم هو علي بدوي. التحية والتقدير ليك، وراك تعرف هذه الام مليح في ملعب تيزي وزو. وتحيه، وعندي لما فيكم، عندي confiance فيكم ومتفائله. الناس تعاودت معايا، الحراس، كاليكوس، بالرقي، برقانه، رويبه، غاشي تاع وقفوا، وهران، عنابه، قسنطينه. وانت.